السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد. عايزة اقول لكم النهاردة الفيديو كان مشقة في الطبيخ. طبعا زي كل مرة قايمة متأخرة، وطبعا انتوا زي ما انتوا قلت لكم قبل كده الفسحة دي جروب، والجروب ده بيديكي مواعيد تنزلي فيها، الاتوبيس بيبقى مستنيكي تحت، فمشكلة لازم تخلصي اكلك وكل حاجة قبل ما تمشي، او لو انت رجعت متاخر ما عندكيش وقت انك انت ايه تعملي بالليل، لان بيبقى برضو زي ما انا قلت لكم قبل كده ان احنا بننزل في الاول خالص الصبح، بينزلونا البحر، وبعد كده بيجيبونا نستريحوا ساعتين ولا حاجه، وبعدين بنبدا الايه بقيه الرحله، يعني زي ما هم بقى منظمينها. تمام. هنا بقى كان مفروض ان انا ايه اقوم بدري واعمل الايه البوفتيك. عايزه اقول لكم دوخني، نسيت خالص اطلعه من الفريزر وبيته في المبرده، علشان كمان التلاجة بتاعت الشقه ايه من اللي هي بتجمد بتعمل تلج يعني، فما كنتش متخيله ان هو هيدوخني كده، فهو مفروض اصلا ما كانش يتعمل بالطريقه دي. بس والله عايزه اقول لكم لما اتعمل ريحته كانت مسمعه، ولو ان كنت عامله لهم فول بقى واكل كان تحفه كده يفطروا بيه، لكن كله اللي داخل واللي طالع يقول لي ايه احنا عايزين ندوق. تمام. هنا بقى لقيت البفتيك مش راضي يتفكفك معايا خالص، يعني هيتحروق حواليه كده. قلت لا، نزلت بالبصل حلقات زي ما انتوا شايفين وركنته على جنب، بقيت اقلبه بقى شمال ويمين وشمال ويمين علشان خاطر ايه الاكل يجهز معايا. هنا بقى كنت بحضر الفول، كنت عامله فول هنا بتخديله اهيت، كان جوزي بيسخنها، والحله التانية حاطه المكرونه على النار. طبعا هم كلك جاهزين لابسين المايوهات بتاعتهم وكل حاجه، الا انا لا، طبعا لابسه لبس البيت، وانا اللي محتاسه، وانا اللي ايه زي ما انتوا شايفين كده. بصراحه ربنا اللي كان بيساعدني زوجي، ربنا يديله الصحه والعافيه، اللهم امين يا رب العالمين. هو بصراحة اللي كان بيساهم معاه في الأكل وكده. هنا كانت خلاص المية غلت، صبيت على طول المكرونة عليها، وزي ما انتوا شايفين كده البفتيك بتاعي مش راضي يفكفك خالص، حطيت كمان الطماطم الحلقات كده حواليه، قلت يلا تسوي نفسه مع نفسه كده وان شاء الله هيبقى كويس. والحمد لله الحمد لله يا ولاد، والله تسهيل ربنا فوق كل اي حاجة يعني. خلاص سبت بقى المكرونه تاخد وتدي مع نفسها، وشايفين بالمعلقه والشوكه، وحابه اجيب السكينه، وحابه اجيب المعلقه، حابه اجيب السكينه، يعني بص والله العظيم كنت دايخه خالص. طبعا انا كان في الوقت ده يعني ايه احنا اخر ناس طبعا نازلين الاتوبيس. فقلت بقى يعني ايه مش هنلحق وكده، فمش عارفه، فكنت بقى بقول لهم طيب طب روحوا انتوا، طيب مش عارفه ايه، بيقولوا لا مش هنمشي الا بيكي، لدرجه فكرت ان انا اسيبه زي ما هو كده ولما ارجع اكمله. تمام. وبعد كده بقى زودت عليه كوبايه من الميه، يعني هي تعتبر نص كوبايه لان الكوبايه اللي انا مزوداها كوبايه صغيره. زي ما انتوا شايفين كده بقيت اسقسق لها بقى، كل شويه ازود لها ربع الكوبايه، كل شويه اسقسق ربع الكوبايه، علشان خاطر يفكفك كده وايه وياخد ويعمل صوص كده ويبقى طعمه حلو. ما شاء الله طبعا احنا متبلينه مع بعض قبل ما نمشي من البيت، عاملين التتبيله بتاعته. هو كان ناقصه بس البصل الحلقات والطماطم. تمام. ونص ليمونه. فانا للاسف اصلا نسيت نص الليمونه، نسيتها من كتر اللي انا فيه والله العظيم. هنا جوزي بقى كان بيساعدني، بيعمل ايه اللي هو براد الشاي او الترمس اللي بناخدوه معانا الشاي، يعني عشان جوزي ما بيقدرش يستحمل دقيقه من غير ايه من غير الشاي، لا يا رب. هنا بصوا هنا كان بيسخن بقيه الكبده بتاعت امبارح، فاكرين يا ولاد كبده النوبه اللي فاتت؟ اول ما نزلنا الميه كنت عامله لهم سندوتشات كبده كده، وكنت مظبطه لهم بطيخ، وكنت عامله لهم اكل ايه تحفه فاخر من الاخر زي ما بنقول. هنا كان فاضل طبعا الطبق الصغير ده، قلت بقى اسخنه لهم علشان خاطر ايه يفطروا بيه مع الفول التغديله والحاجات اللي احنا عاملينها. عايزه اقول لكم كنت واخده معايا حوالي 4 اكياس فول، علشان خاطر ايه يعني يبقى بسرعه، يعني ساعه الفطار يبقى بسرعه اعمل لهم اي حاجه. هنا بقى خلاص فضيت المكرونه صفيتها، وبعد كده بقى جبت بصلايه في ايدي اهيت، ايه بصوا ايدي عامله زي، والله تعبت فعلا والله يا جماعه، تعبت من كتر رايحه جايه رايحه جايه دي. بدأت بقى ان انا اقطع البصلايه كده، طبعا حطيت حبه زيت وايه وقطعت البصلايه. عايزه اقول لكم ان انا اصلا نسيت انزل لكم الشنطه وانا كنت برتبها، فاهمين؟ يعني انا الشنطه دي كنت عملتها وقفلتها، وبعدين رجعت تاني فتحتها، كان يوم لخبطه كده يوم السفر ده يا ولاد، فمش عارفه ليه نسيت. لو انتوا حابين ان انا انزل لكم تقفيل الشنطه بتاعتي قولوا لي في الكومنتات كده، وان شاء الله هنزلها باذن الله. والله فيديو جميل وحلو، وكان كله كده يعني ايه تشوق وكده، بس للاسف بقى يعني كانت يوم النتيجه وكانت لخبطه زي ما حكيت لكم في البدايه.
تمام. سبت بقى البصله بقى تاخد وتدي كده مع نفسها. هنا ايه زوجي كان بيسخن العيش، عشان طبعا العيش ده انا واخداه معايا من البلد، وايه كنت حاطاه في الفريزر، فعشان كده كان كل ما كان بيسخنه يعني عشان يبقى طري معايا. هنا بقى كله عايز يدوق. شايفين الحتت اللي انا طلعتها سوتها وحلوه وزي الفل، والكتله دي مش راضيه تفك ابدا. كل اللي داخل عايزه اقول لكم معاه نص رغيف، حط لي هنا ندوق، حط لي هنا ندوق، حط لي هنا ندوق. يعني كان الاكل عاجبهم جدا جدا، لدرجه بنتي بتقول لي النهارده يا ماما انا عايزه اجيبه وتعمله لي تاني، لانه كان طعمه جميل وطريقته حلوه جدا. الحمد لله، تسهيل ربنا زي ما قلت لكم يا ولاد. اول ما الانسان كده يصحى من النوم ويقول اذكاره، صدقوني اليوم بيبقى ممتع وبيبقى مفيهوش مشاكل ولا اي حاجه من دي، والله العظيم. بحس ان كل حاجه بتيجي حتى لو وحشه بحس كده ان ربنا بيطبطب عليا، بيقول لي ما تخافيش. والله بجد بجد. شكرا كمان، عايزه اشكركم كمان يا ولاد على الناس الجديده اللي دخلت قناتي، جزاكم الله خيرا عني، ربنا يصلح حالكم واحوالكم، اللهم امين يا رب العالمين. وان شاء الله يعني طول ما انتم معايا هتبقوا في ظهري كده وتقوون ان شاء الله باذن الله. والله العظيم لما بنزل حاجه او بعمل حاجه ببقى مبسوطه جدا ان انا بافيدكم باي حاجه. يعني ادينا بنفيد بعض، زي ما انا بالظبط ممكن اسمع فيديو يفيدني على اليوتيوب، فاهمين؟ فعشان كده بحب ان انا اعمل كل حاجه بصدق معاكم علشان خاطر نفيد بعض باذن الله. هنا بقى بصوا الكتله دي مش راضيه تفك حاجه كده، يعني عايزه اقول لكم كنت حاسه ان انا عايزه، عندي جفاف، كل شويه اقول لهم طب هاتولي ميه، هاتولي ميه، عايزه اشرب والله طول ما انا واقفه. هنا بقى كنت حطيت الطماطم وسبتها تتسبك، حطيت بقى مرقه دجاج كده وسبتها بقى تاخد وتدي كده مع نفسها، وحطيت الملح بتاعنا وكل حاجه. الحمد لله بفضل من ربنا. ايوه نزلنا متاخرين في الاتوبيس صحيح، بس كنت مخلصه اكلي، هنيجي من البحر ناكل وزي الفل. وكمان انا سالتهم يعني لو انتوا عايزين الاكل ده اخده معايا البحر، بس عشان في مكرونه ورمله وكلام من ده، فخفت ان انا يعني اخد الاكل ده وفي الاخر الاكل ده يعني يخش رمله وكده ما يعرفوش ياكلوا. فانا كنت اصلا واخده لهم معايا البحر جمن ولانشون وشيبسي وعيش وكده وقرص، وكنت جايبه قرص وحاجات من دي، فعشان كده كنت عامله حسابي في الاكل في البحر يعني. فده كان الغدا بتاعنا، فانا عملته كده ولما رجعنا كلنا، بس ما صورتش طبعا واحنا بناكل. هنا بقى المعلقه اللي انا حطيتها دي، من المعلقه دي عباره عن فلفل وثوم وخل وحبه بهارات كده، بتخلي الاكل كده في حته تانية خالص. ويا سلام لو عندك كبده بقى وتضيفي عليها، بتبقى تحفه وفخر من الاخر. هنا بصوا ايدي هنا وايد هنا، ايدي هنا وايد هنا، يعني بص عايزه اقول لكم والله العظيم كنت حاسه ان انا يعني مرهقه جدا، مش عارفه ليه. بس تسهيل ربنا زي ما قلت لكم فوق كل حاجه، يعني كل حاجه ربنا بييسر لنا حالنا كده ان شاء الله. هنا بقى المكرونه حطيتها اهوت، شايفين بكب من كل ناحيه، الحلل بتاعه الشقه صغيره جدا جدا جدا. فحتى اليوم ده ما صورتش كمان معاكم بحر، يعني انا صورت لكم بس يعني رحله بالليل بعد البحر. تمام. هقلب بقى المكرونه. ايوه معلش، في واحده جت عزيزه عليا كده، جت وبعدين قعدت معايا شويه وبعدين رجعت بقى اصور معاكم. زي ما انا مش عارفه انا وصلت معاكم لغايه فين، بس اقول لكم يعني كنت بقلب بقى المكرونه وخلاص، كل حاجه دخلت في سواها، المكرونه هتتشرب بس وخلاص كده، والدنيا تمام والاكل اتعمل الحمد لله. طبعا انا رحت البحر الصبح، عملت الاكل ورحنا البحر، وبعد كده نمنا وقمنا بقى عشان نروح الرحله الجديده اللي انتوا شايفينها دي. المكان ده يا جماعه اسمه قرية الشلالات. دخلناه كده، اول حاجة بيقدموها لك ضيافة. الضيافة دي عبارة عن عصير، العصير اللي انت تختاريه، بيقدموا لك المنيو بتاع المكان وانت تختاري فيه اللي انت عايزاه. طبعا بعد كده بقى لو انت حابة تاكلي او اي حاجة، عايزة اقولك من جميع الاكلات، اكلات بدوية، بيتزا، عيش بلحمة، اي حاجة انت عايزاها هي متواجدة في المكان ده، بتطلبيها بس على حسابك. بس هو المكان شامل، هم دافعين المكان والعصير اللي انت هتشربيه. تمام. غير طبعا السفر اللي احنا رحناه قدموا لنا وجبه اكل وكده. دي عباره بقى عن ايه يا جماعه؟ قريه الشلاء، اسمها القريه البدويه الشلال، حاجه زي كده.
او انتوا ارجعوا الفيديو كده وهتقروه ان شاء الله عشان انا نسيت والله. بيبقى فقرات بقى، فقرات زي ما انتوا شايفين كده، مثلا ايه، غوريلا وناس لابسين اشكال وحاجات كده للاطفال تفرح وتتصور معاها. فقرة مونولوج كده، حد بيخش يضحكك ومش عارفة ايه، واحد بيقدم فقرة غناء. زي ما انتوا شايفين كده، منظر جميل وتحفة ما شاء الله ولا قوة الا بالله. كان يوم حلو والعيال اهم حاجة اتمتعت واتبسطت. اتمنى بقى يعجبكم الفيديو، ما تنسوناش. وعايزة اقول لكم كمان في فقرة سحر كمان اهي. فقرات كتير كتير والله، يعني كانت حلوة خالص الحمد لله بفضل من ربنا. المكان كان كله تحفة وجميل. الأولاد أهم حاجة اتمتعت واتبسطت بالمكان بفضل من ربنا. وزي ما انتوا شايفين كده بقى، السحر بدأ اهوت، قاعد بقى يعمل حاجات بهلوانية كده. وفي آخر الفيديو على فكرة قال ان انا ما بعملش حاجة خارقة، يعني ده هي خفة ايد مش اكتر. وعرف الناس ان دي حاجة يعني مش ايه، ما فيهاش حرمانية او اي حاجة من دي. هنا بقى كانت البنوتة اللي زي العسل دي، عايزة اقول لكم كانت قمر كده، مسافة ما يغطيها بتغير الفستان، من يغطي تغير الفستان ازاي معرفش. زي ما قال هي خفة يد يعني او سرعة في التنفيذ. والحمد لله بفضل الله العيال اتبسطت الحمد لله. وزي ما انتوا شايفين كده كل حاجة تمام. اخر حاجة غيرتها هو علم مصر. ما تنسوناش بقى في دعوة حلوة من قلبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.